ماشي مشاو لي السنان. هاي السنان ديالهم. فين هو الطرف هاد السنان اللي كانوا هنا؟ السنان ديالهم ديال لاشين. لاشين الطروف هادي هو ديال لي دون ديال لاشين ديال كوروا ديستريبيسيون. عندنا السوباب هذا اللي عواج ديال الشاكمه، و100% غيكونوا شي سوبابات اخرين عواجو هنايا. هاد السوباب هو 40 عوجو محلول. حيدنا لامبراكان هنا الكلبيتور اللي تيجي كلبيتور نزيدو ليبر هما يبانو مزيانين. لكن تجي لهنا تلقى سوباب عوج، سوباب عوج ديال الشاكمه هنايا. مزيانين لي بيستون. لاشين اللي جبنا جديده اللي كنا ركبنا جديده. دابا هاد لي سوباب خصهم يتبدلوا، غيتبدلوا ب4 ديال لادميسيون، 4 ديال الشاكمه ويتروداو ويتجمع الكيلاس. السبب ديال هذا تعطلات في لاشين ديستريبيسيون، الكروا ديستريبيسيون ما فات الوقت ديالها ما تبدلاتش فيه.